السلام عليكم. هذا الفيديو راح يكون شامل ومفصل عن واحد من أهم المفاهيم في عالم التدريب الرياضي، واللي بيأثر بشكل كبير على نتائجك في بناء العضلات وزيادة القوة. والهدف اللي راح نتكلم عنه هو الحمل الزائد التدريجي، والمعروف بالمصطلح العلمي Progressive Overload، واللي يعتبر مفتاح النجاح في أي برنامج تدريبي. وبالإضافة إنه راح نستعرض كل إشي بتحتاج تعرفه عن كيفية زيادة الأوزان بفعالية، ومتى تعرف الوقت المناسب لزيادة الأوزان، وكيف تحافظ على التوازن بين التحدي والأمان. قبل ما نبدأ المقطع بذكركم بضرورة الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، ولا تنسوا تفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكم كل جديد. يلا نبدأ. الأساس العلمي للحمل الزائد التدريجي هو مفهوم أساسي في علم الرياضة والتدريب، ويعني ببساطة زيادة التحدي على العضلات بشكل تدريجي ومستمر عشان تضمن تقدمك في الأداء وزيادة القوة والكتلة العضلية. هذا المفهوم مبني على مبدأ عام في البيولوجيا اسمه التكيف Adaptation، واللي بيشير لقدرة الجسم على التكيف مع الأحمال المتزايدة بشكل تدريجي. يعني مثلا لما تبدأ أي برنامج تدريب جديد أو تزيد من شدة التمرين، جسمك بيبدأ يواجه تحدي جديد، ومع الوقت بصير يتكيف مع هذا التحدي من خلال زيادة حجم وقوة العضلات. بالمقابل إذا استمريت على نفس الأوزان والشدة لفترة طويلة، جسمك راح يوصل لحالة اسمها الركود التدريبي. هاي المرحلة بصير من الصعب إنك تشوف أي تقدم جديد، عشان هيك لازم دائما ترفع مستوى التحدي بشكل تدريجي عشان تضمن استمرار النمو العضلي وتحسين الأداء. أكدت الأبحاث العلمية أن الحمل الزائد التدريجي هو العنصر الأساسي في بناء العضلات وزيادة القوة. وفي أحد الدراسات اللي تم نشرها في مجلة أبحاث القوة واللياقة البدنية، كان مفادها أن زيادة الأوزان بشكل تدريجي ومستمر هو العامل الأهم لتحقيق نمو عضلي مستدام، وبدون هذا التحدي المتزايد راح يكون من الصعب جدا أنك تحقق أي تقدم. من خلال زيادة الحمل أنت هيك بتعمل على إجهاد العضلات، وهذا الإجهاد هو اللي بدفع الجسم عشان يعيد بناء الأنسجة العضلية بشكل أقوى وأكبر من السابق. الفكرة هي بكل بساطة أنك في كل مرة بترفع فيها الأوزان، عضلاتك بتتعرض لتلف صغير على مستوى الألياف العضلية. بعدين بيجي دور الجسم وببلش بعملية الإصلاح وإعادة البناء، واللي يطلق عليها عملية التكيف الفائق. بعد عملية الإصلاح هاي بتبلش العضلات تزيد من حجمها وقوتها، وبهيك بتصير تقدر تتعامل مع الأوزان المتزايدة بشكل فعال. من أهم الأسئلة اللي بتراود أي شخص في الجيم، إيش هو الوقت المناسب عشان أزيد أوزاني؟ لكن بصراحة الجواب مش بسيط، وبيعتمد على عدة عوامل، منها مستوى لياقتك الحالي، زائد نوع التمرين، زائد أهدافك الشخصية. بس في إشارات معينة ممكن جسمك يعطيك إياها عشان تعرف إنه صار الوقت المناسب إنك تزيد أوزانك. الإشارة الأولى سهولة التكرارات الأخيرة. يعني إذا كنت تعمل مجموعات بتكرارات معينة، مثلا 3 مجموعات من 10 تكرارات، وصرت تقدر تكمل آخر تكرار بكل مجموعة بسهولة تامة وبدون إجهاد كبير، فهاي إشارة قوية إنه لازم تزيد الوزن. الإشارة الثانية إنه ما في تحدي كافي. مثلا إذا كنت ما بتحس بأي تحدي خلال تمرينك وبتقدر تكمل التمرين بدون ما تواجه صعوبة، هون معناته إنه عضلاتك صارت متعودة على هذا الوزن وصار الوقت إنك ترفع التحدي. الإشارة الثالثة تقدمك البطيء أو المعدوم في الأداء. إذا لاحظت أنه أدائك في التمرين ما في تحسن مع الوقت، سواء من ناحية القوة أو القدرة على رفع أوزان أعلى، فهذا دليل على أنك لازم تزيد من الحمل التدريجي عشان تحفز عضلاتك على نمو جديد. طبعا الكلام هذا كله بيعتمد على دراسات حديثة في هذا المجال، مثل الدراسة اللي تم نشرها في المجلة الأوروبية لعلم وظائف الأعضاء التطبيقي، واللي أكدت أنه من خلال زيادة الوزن بنسبة تتراوح بين 2.5% إلى 10% من الوزن الحالي هو النطاق المثالي لتحقيق تقدم مستمر بدون ما تعرض نفسك لخطر الإصابات. استراتيجيات زيادة الوزن مش مجرد مسألة عشوائية، لازم تكون مدروسة عشان تتجنب الإصابات وتحافظ على فعالية التمرين. في عدة استراتيجيات ممكن تتبعها عشان تزيد الوزن بطريقة ذكية، زيادة تدريجية ومدروسة، مثل ما حكينا قبل هيك إنك تزيد الوزن بنسبة تتراوح بين 2.5% إلى 10%، وهي تعتبر الطريقة الأفضل، لأنه زيادة الوزن بكمية كبيرة ممكن تؤدي لإجهاد العضلات والمفاصل وتزيد من خطر الإصابة. استخدام تقنية التدرج، يعني إنك تبدأ بزيادة الوزن بشكل طفيف، وإذا حسيت إنه التمرين صار صعب بس بتقدر تتحمل، تقدر تزيد الوزن مرة ثانية بنفس الجولة أو في الجولة اللي بعدها. هاي التقنية راح تساعدك تعرف حدودك بشكل أفضل وبتخليك تزيد الوزن بشكل آمن. التنويع في التمرين، بدل ما تركز على زيادة الوزن في تمرين معين، حاول تنوع في التمارين اللي بتستهدف نفس المجموعة العضلية. هذا التنويع راح يساعدك إنك تحافظ على حماسك، وبنفس الوقت بيساعد عضلاتك تتكيف مع أنواع مختلفة من الإجهاد.
التكرار وزيادة الأوزان. في بعض الأحيان ممكن أنك تركز على زيادة عدد التكرارات بدل من زيادة الوزن. مثلا إذا كنت بتعمل 8 تكرارات بوزن معين، حاول توصل ل 12 تكرار قبل ما تزيد الوزن. هاي الطريقة راح تساعد عضلاتك أنها تكون جاهزة للزيادة قبل ما تضيف أي وزن جديد. خلال كل مرة بتزيد فيها الوزن اتأكد من الأداء والمدى الحركي، لأنه مش كل زيادة في الوزن بتكون مفيدة. المهم إنك تعرف إذا كانت زيادة الوزن بشكل صحيح وقاعد تستفيد من التمرين. وطبعا هذا الحكي له دلائل ومؤشرات. المؤشر الأول ألم في العضلات بعد التمرين. إذا شعرت بألم خفيف في العضلات بعد التمرين، والمعروف علميا باسم تأخر ظهور ألم العضلات، فهي بتكون إشارة على إنه عضلاتك تعرضت لإجهاد كافي وبحاجة إلى الوقت عشان تتعافى. لكن إذا كان الألم شديد وغير مريح، بهيك أنت بتكون زدت الوزن بشكل كبير وبتحتاج تقلل شوي. المؤشر الثاني التحسن في الأداء. إذا لاحظت أنك بتقدر ترفع أوزان أكبر مع مرور الوقت وقاعد بتحافظ على الأداء والمدى الحركي بشكل منضبط، فهذا دليل واضح على أنه زيادة الوزن كانت صحيحة. المؤشر الثالث التوازن بين الشدة والراحة. إذا كنت قادر توازن بين شدة التمرين وفترات الراحة بدون ما تحس بالإجهاد المفرط، فهيك أنت بتكون رفعت أوزانك بشكل مدروس. خلينا نعرف انه انت كمتدرب سواء كنت مبتدئ او متقدم لازم تمشي على جدول زمني مدروس، لانه الحمل التدريجي هو جزء اساسي من نجاح برنامجك التدريبي. الفترات اللي ممكن تحتاج فيها لزيادة الحمل بتعتمد على عدة عوامل، ومنها مستواك التدريبي الحالي واهدافك. يعني على سبيل المثال بعد 4 أو 6 أسابيع من التمرين بنفس البرنامج، عضلاتك بتكون بدأت تتكيف مع الحمل الحالي، وزيادة الوزن في هذا الوقت بيساعدك على كسر حالة الركود اللي ممكن توصل لها. في حال انك لاحظت حالك وصلت لمرحلة ركود في الأداء، يعني ما في تحسن سواء في القوة أو الحجم العضلي، فهذا الوقت المناسب لزيادة الحمل التدريجي. إذا كنت راسم هدف في بالك وقدرت أنك توصل له، سواء كان زيادة وزن معين أو إكمال عدد معين من التكرارات، بإمكانك تحدد هدف جديد وتزيد الحمل عشان تقدر تحققه. في حال زيادة الوزن بدون تخطيط مدروس، ممكن تدخل في دوامة خطر الإصابات، وبتشمل تمزق العضلات زائد إصابات المفاصل، وبعض الأحيان توصل لكسور في العظام. وعشان تتجنب هاي المخاطر لازم تكون حذر وتزيد الوزن بشكل تدريجي ومدروس. من خلال دراسة تم نشرها في المجلة الأمريكية للطب الرياضي، لقت إنه زيادة الوزن بشكل كبير ومفاجئ بزيد من خطر الإصابة، خاصة عند الأشخاص اللي بتدربوا بأوزان ثقيلة. ونصيحة الخبراء كانت إنك دائما تركز على التقنية الصحيحة قبل ما تفكر بزيادة الوزن، بالإضافة لأنك تستخدم معدات السلامة مثل الأحزمة الداعمة للكاحل والمعصم. ولازم يكون معك شريك تدريب عشان يساعدك أثناء رفع الأوزان الثقيلة، لأن شريكك راح يكون له دور كبير في تقليل مخاطر الإصابة. في بعض الأحيان ممكن تواجه صعوبة في زيادة الوزن، وهاي فترة طبيعية في أي برنامج تدريبي. المهم إنك تعرف كيف تتعامل مع الفشل وما تخليه يأثر على حماسك من خلال هاي الطرق. إعادة تقييم. إذا كنت مش قادر تزيد الوزن، حاول تعيد تقييم برنامجك التدريبي وأسلوب حياتك. مثلا أنت بتأخذ كفايتك من الراحة أو لا، زائد راجع إذا كانت تغذيتك متوازنة أو لا، زائد ركز على حالك إذا كنت تتدرب بطريقة صحيحة أو لا. في بعض الأحيان ممكن تحتاج إنك تغير برنامجك التدريبي بشكل كامل عشان تحفز عضلاتك بطريقة جديدة. ودائما خليك مركز على التحسينات الصغيرة اللي قاعد بتحققها، سواء كانت في التقنية أو القدرة على التحكم في الوزن أو حتى في عدد التكرارات، لأنه هاي الأمور راح تعطيك حافز إنك تحسن أدائك. وهيك بنكون وصلنا لنهاية مقطع اليوم. أتمنى تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي حكيناها. لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. شاركونا استفساراتكم في التعليقات. شكرا على المتابعة، وبشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.